تسمع تفرح، جرب تحزن. يلي عم تاكل عم تشرب وبأي مطعم كنت، مندق لك منغني لك ومنسهر نحن وإنت. يلي عم تاكل عم تشرب وبأي مطعم كنت، مندق لك منغني لك ومنسهر نحن وإنت. هني الأكلات ذاتن والغنيات ذاتن، حتى السميع ذاتن، لشو التغيير؟ هني الأكلات ذاتن والغنيات ذاتن، حتى السميع ذاتن، لشو التغيير؟ يلي عم تكدح يومي وبأي شغلة كنت، كأنه فكرك انه بكرة بيحمينا نحن وإنت. يلي عم تكدح يومي وبأي شغلة كنت، كأنه فكرك انه بكرة بيحمينا نحن وإنت. هن الأوادم ما بيحميهن، بيضلوا هن ذاتن، لشو التغيير؟ يلي عم تطمح عالفاضي ومن أي ديانة كنت، المستقبل مثل الماضي والحاضر هو انت. يلي عم تطمح عالفاضي ومن أي ديانة كنت، المستقبل مثل الماضي والحاضر هو انت. ما هن الطوايف وبيجتمعوا مع ذاتهم حتى يختاروا ذاتهم، لشو التغيير؟ يلي عم تنطر بالفي وتحت العريش كنت، شي علاقة رومانسية مع أحلى وأجمل بنت. يلي عم تنطر بالفي وتحت العريش كنت، شي علاقة رومانسية مع أحلى وأجمل بنت. هن البدايات والنهايات، حتى لو منن ذات، لشو التغيير؟ يلي عم تحلم ليلي وبأي فرشي كنت، شي صبي هيفاوي تتنسى وينك انت. يلي عم تحلم ليلي وبأي فرشي كنت، شي صبي هيفاوي تتنسى وينك انت. هن الصبايا حتى البوسات، وبما انه هن ذاته، لشو التغيير؟ يلي عم تحصر أفكارك على أي محطة كنت، مهما تحصر مهما تحلل رح تبقى حيث انت. يلي عم تحصر أفكارك على أي محطة كنت، مهما تحصر مهما تحلل رح تبقى حيث انت. هن اللي بيحكوا وما بيسمعوا، خدهن على علاتن، لشو التغيير؟ يلي عم تسعى للهجرة وعلى أي دولة كنت، مهما تسعى أنا بالعشرة بقسم لك وين ما نزلت. يلي عم تسعى للهجرة وعلى أي دولة كنت، مهما تسعى أنا بالعشرة بقسم لك وين ما نزلت. هن البلدان شمالا وجنوبا شرقا وغربا ذاتهم، لشو التغيير؟ يلي عم تسمع دلوقتي ومفكر في شي جديد، طمن بالك هي هي ولا نوتة فيك تزيد. هن الأفكار والألحان حتى الموسيقى ذاته، لشو التغيير؟ هن الأفكار ذاتهم والألحان ذاتهم حتى الأفلام ذاتهم، لشو التغيير؟ لولادي وأيضا لولاد الناس، يلي حلم عم بيزهر حلم على عين والراس. آخر فكرة لولادي وأيضا لولاد الناس، يلي حلم عم بيزهر حلم على عين والراس. بركي التغيير جاي على حظن هني جاي، رغما عن حزني جاي إن شاء الله التغيير. بركي التغيير جاي على ايدن هني جاي، كرمال عيونن جاي إن شاء الله التغيير. بركي التغيير جاي على وجهن هني جاي، لو مهما طال جاي إن شاء الله التغيير، إن شاء الله التغيير. مسروقة هي ها؟ أكيد مسروقة. برافو برافو. تصبحوا على خير.